بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. دائما مع دروس الوحدة الأولى. بعد ما عرفنا في الفيديو السابق سرعة التحول الكيميائي، عرفنا سرعة التفاعل، السرعة اللحظية، عرفنا السرعة المتوسطة، السرعة الحجمية أو اللحظية الحجمية، وعرفنا سرعة الاختفاء وسرعة التشكل تاع الأفراد الكيميائية. اليوم عندنا بعض التطبيقات، عندنا تمارين تطبيقية خاصة بالعبارات الحرفية، راهم يجيبوهم ديما في البكالوريا، ديما كاين هاد العلاقات هذه. نبرهنوا على العلاقات هذه، وعندنا التمرين التطبيقي الأول هذا خاص بالتراكيز، علاقة بين التراكيز. التمرين التطبيقي الثاني عندنا مجموعة من العلاقات، عندنا 5 علاقات هنا متنوعة. هنا العبارات الحرفية هذه كاين تركيز، كاين عندنا نصف التفاعل، عندنا زمن نصف التفاعل بدلالة الحجم، عندنا السرعة الحجمية للتفاعل، وعندنا سرعة تشكل غاز بدلالة التركيز المولي تاع أحد المتفاعلات. هذا التمرين التطبيقي الثاني. بالنسبة للتمرين التطبيقي 3 عندنا هذا متفاعل غير محيط اللي هو حمض لوكزاليك. هنا رايحين نوجدوا العلاقة الأولى، راح نبرهنوا على السرعة الحجمية للتفاعل بدلالة تركيز شوارد الكروم اللي تشكلت أو من النواتج، ونبرهنوا على كمية المادة تاع لوكزاليك، هذا حمض لوكزاليك عندها نصف التفاعل باللي تساوي 0 زائد انفينال على 2. هذا بالنسبة عند زمن نصف التفاعل. التمرين 4 هذا خاص بالناقلية، هاو عندنا شوارد في الوسط التفاعلي، نبرهنوا باللي عبارة الناقلية جي في لحظة زمنية تي تعطى بالعلاقة هذه، حيث أ و ب توابت نعينوا العبارة تاعها. هذا بالنسبة للتمرين الرابع، فكرة مليحة هنا. بالنسبة للتمرين الخامس هذا التفكك الذاتي تاع الماء الأكسجيني، هنا المتابعة تكون عن طريق قياس الضغط. رايحين نوجدوا نبرهنوا على عبارة التركيز المولي تاع الماء الأكسجيني في لحظة زمنية تي بدلالة ضغط الغاز المتشكل اللي هو O2. إذن هذه راهي تمارين فيها أفكار مليحة إن شاء الله. نحاولوا كيفاه نعالجوا هذه النقاط هذه. نبداو بالتمرين التطبيقي رقم 1. تمرين التطبيقي رقم 1. هاو عندنا معادلة التفاعل، عكس هذا يرجع هنا. عندنا محلول بيروكسيدو كبريتات البوتاسيوم عنده تركيز C1V1، والمحلول الثاني يود البوتاسيوم تركيز C2V2. أو عطاك معادلة التفاعل هنا بعد ما مزجناها هنا، تحصلنا على E2 مع SO4 2 ناقص. عندك الحجم V2 هذا تاع الكا بلس في موان يساوي 2V1 بالنسبة للمحلول الأول هذا. السؤال هنا بين أن تركيز S2 أو 8 2 ناقص في لحظة T، في لحظة زمنية T، تساوي C1 على 3 ناقص 1 على 2 في تركيز SO4 2 ناقص الناتج هذا. هذه في لحظة زمنية نجاوبوا، نبداو نجاوبوا هنا. هنا راح نبرهنوا على العلاقة هذه اللي هي S2 أو 8 2 ناقص في لحظة زمنية T تساوي C1 على 3 ناقص 1 على 2 في تركيز SO4 2 ناقص شريط الكبريتات. نبرهنوا على العلاقة هذه. نلاحظوا هنا في العبارة هذه كاين تركيز هذا تاع S2 أو 8 2 ناقص، وكاين هذا تاع الناتج SO4 2 ناقص. إذا نتعاملوا مع هذا. هنا واش نحتاجوا؟ حنا قلنا جدول التقدم هو اللي يربط بين كميات المادة تاع الأفراد الكيميائية تاع الوسط التفاعلي، النواتج والمتفاعلات، ولا المتفاعلات مع بعضها ولا النواتج مع بعضها. إذا نروحوا لجدول التقدم، لازمنا نمثلوا هنا جدول تقدم التفاعل. جدول التقدم
ها نمثلو جدول التقدم هنا. إذا عندنا المعادلة اس 2 و 8 2 ناقص زايد 2 اي ناقص تعطينا اي 2 زايد 2 اس 4 2 موان. نمثلو جدول التقدم المعادلة هذه التفاعل هذا. هنا واش نحتاجو الحالة الوسطية أو الحالة الانتقالية هذه، نحتاجو هذه في اللحظة تي، في اللحظة تي. إذا هنا ما يعطيكش جدول التقدم، هي في الأسئلة راح يكون جدول التقدم باعتبارها على العلاقة هذه. لازمك تمثل جدول التقدم باش تقدر توجد العلاقة بين كميات المادة تاع الأفراد هذه وبالتالي التراكيز. إذا في اللحظة تي يساوي صفر الحالة الابتدائية عندنا سي ان في ان كمية المادة تاع العفو تاع البيروكسو هذا، اي موان سي 2 في 2 هنا صفر مازال ما تشكلش. حنا نحتاجو هذه. إذا سي 1 في 1 ناقص إكس ها العدد السنتيمتر واحد، سي 2 في 2 ناقص 2 إكس، وهنا إكس بالنسبة للتنايديون وهنا 2 إكس. إذا نحتاجو هذه الحالة هذه، نحتاجو الحالة الوسطية في لحظة زمنية تي. نبداو بكمية المادة تاع هذا. إذا كمية المادة ان اس 2 و 8 2 موان تساوي في لحظة زمنية تي تساوي ان صفر استغفر تاع هذا الفرد هذا اس 2 و 8 2 ناقص إكس. كمية المادة الابتدائية هي سي ان في ان، سي 1 في 1 ناقص إكس. هذه هي كمية المادة في لحظة زمنية تي تاع البيروكسو هذا. هذه العلاقة نسميوها علاقة واحد. حنا قلنا التقدم هو اللي يربط بين كميات المادة تاع الأفراد هذا. نزيدو نوجدو التقدم بدلالة الشاردة هذه اس 4 2 ناقص كمية المادة تاعها. دائما من جدول التقدم أو من جدول التقدم تاع التفاعل هذا، هاي كمية المادة هذه في لحظة زمنية تي تاع اس 4 2 ناقص هي 2 إكس. إذا ان في لحظة تي اس 4 2 موان تساوي 2 إكس. حنا نحتاجو إكس هنا، إذا نستخرجو إكس من العبارة هذه. إكس هذا تساوي ان كمية المادة تاع اس 4 2 ناقص على 2. هذه علاقة 2. إذا بتعويض نعوضو 2 في 1، نعوضو العلاقة 2 في 1 تقدم هنا، تقدم إكس هذا نعوضوه هنا هذا بما يساوي. إذا تصبح ان اس 2 و 8 2 ناقص تساوي سي ان في ان ناقص إكس. إكس هو هذا ناقص ان اس 4 2 موان شريط الكبريتات هذه على 2 تقسيم 2. نعوضو بالتركيز. مادام عطانا العبارة في التركيز لازمنا نلقاو العبارة اللي دالة التركيز. هذا واش يساوي؟ هو التركيز اس 2 و 8 2 ناقص في حجم المزيج في. حجم المزيج في توتال ولا نسميوه في هو في 1 زائد في 2. في 1 في 2 هو 2 في 1 زائد 2 في 1 ويساوي 3 في 1. هذا حجم المزيج. هذا حجم المزيج في توتال. في توتال ولا نسميوه في وتساوي سي 1 في 1 ناقص نزيدو نعوضو هذا بالتركيز والحجم. تركيز اس 4 2 موان في الحجم في على 2. العفو. إذا بقسمة الطرفي المعادلة على الحجم المزيج على في تصبح العلاقة هكذا اس 2 و 8
2 ناقص في في على في تساوي سي ان في ان على في كيف ناقص اس 4 2 موان التركيز هذا في الحجم في على 2 في على 2 أو عندنا 2 هنا وقسمنا على في. حاول نختصروا في هذه مع هذه وهذه مع هذه، وهنا هذا هو 3 في 1. ها هو 3 في 1 نعوضوه ب 3 في 1. نعوضوه ب 3 في 1 هذا في حجم المزيج. إذا نختصروا في 1 مع في 1 تبقى سي 1 سور 3 على 3. إذا وبالتالي نتحصلوا على العلاقة المطلوبة هنا اللي هي اس 2 أو 8 2 ناقص تركيز في لحظة زمنية تي تساوي سي 1 بعد ما اختصرنا في 1 مع في 1 على 3 تبقى لنا 3 ناقص اس 4 2 موان تركيز على 2 ولا 1 على 2 في تركيز اس 4 2 موان وهو المطلوب. إذا هذه هي العلاقة المطلوب البرهان عليها. إذا هنا واش وظفنا؟ وظفنا جدول تقدم. ها جدول تقدم وظفنا الحالة الوسطية هذه الحالة الانتقالية. وجدنا تركيز كمية المادة تاع هذا بدلالة إكس وكمية المادة تاع الفرد اللي موجود ثاني في العبارة بدلالة إكس. ومن بعد استعملنا التراكيز في لحظة زمنية تي تاع الأفراد الكيميائية هذه، واستعملنا حجم المزيج ووصلنا للعلاقة. إذا دائما كي يطلب منك البرهان هنا تاع علاقة لازم نوظف أو نستغل جدول التقدم هنا في البرهان على العلاقات هذه. إذا هذا بالنسبة للتمرين التطبيقي الأول هذا أو فيه فكرة مليحة هنا. نروحوا للتمرين التطبيقي رقم 2. التمرين التطبيقي رقم 2 فيه مجموعة من العلاقات خاصة بمعادلة واحدة، مجموعة من العلاقات من العبارات الحرفية خاصة بمعادلة واحدة. 2 سي ال او موان يعطينا 2 سي ال ناقص زائد او 2. هذه شريط ليبوكلوريت في الشريدة الفعالة اللي تشارك في التفاعل في ماء الجافيل. تعطينا شوارد الكلور زائد او 2. هنا كان تذكير برك بالنسبة للتفاعل هذا. التفاعل هذا كيف تحصلنا عليه؟ الثنائيات هذه عندك سي ال او موان سي ال موان، وعندنا او 2 اش 2 او. راح يتفاعل هذا مع هذا ريجيكتور وهذا اوكسيد. بالنسبة للاش 2 او ها يعطينا او 2 ناتج. هنا 2 اكسجين وهنا 1 تضرب في 2 يولي 4 هيدروجين 4 اش بلس زائد 4 شحنات سلب. هذا 4 موجبين ناقص 4 يساوي 0 المجموع تاعها حسب مبدا انحفاظ الشحنات. هذه معادلة نسبية اكسل. ها المرجع هذه اكسل، هذه اكسل. دركا ارجاع المعادلة النسبية الالكترونية للارجاع اللي هو سي ال او موان راه يعطيك سي ال موان. هنا كلور ها كاين كلور وحده هنا او موان ناقص نوازنوه بإضافة الماء اش 2 او. ها ظهر عندنا الهيدروجين زائد 2 اش بلس. عندي هنا شحنة سالبة وهنا 2 ناقص 1 وحدة موجبة. إذا لازم نضيفو 2 إلكترون باه نحصلو على نحققو مبدا انحفاظ الشحنات. إذا كي نجمعو طرف إلى طرف باه نوجدو التفاعل هذا إكس هذا يرجع معادلة التفاعل. لازم عدد الإلكترونات المفقودة يساوي المكتسبة. هنا 2 وهنا 4 لازم هذه المعادلة تضرب في 2. إذا في الطرف الأول واش يكون عندنا؟
2 سي ال او موان، هاي 2 سي ال او موان هاكا، زايد 2 في 2 14 بلس 14 بلس روح تختصر، 2 في 2 إلكترون 4 إلكترون مع 4 تختصر، عندي 2 اش 2 او هنا وفي الطرف الثاني 2 اش 2 او 2 في 2 تختصر. واش يبقى؟ يبقى الطرف الثاني اللي هو او 2 زائد 2 في سي ال موان، 2 سي ال موان. إذا هاكا غاز هنا وهنا هاكا، ها تحصلنا على معادلة التفاعل هذا. على كاس تذكير برك هنا في الوقت. نروحو للعلاقة الأولى تاعنا، رايحين نبرهنو على العلاقة الأولى هذه. سي ال تركيز ليبوكلوريت سي ال او موان في لحظة تي تساوي سي زيرو ناقص 2 على في التقدم إكس في لحظة زمنية تي. رايحين نبرهنو على العلاقة هذه. سي زيرو هو التركيز الابتدائي تاع الشاردة هذه سي ال او ناقص، والفي هو حجم الوسط التفاعلي، وعندنا اكس هو التقدم في لحظة زمنية تي. دائما نستعملو جدول التقدم. هاو جدول التقدم، جدول التقدم. نعاودو نكتبو المعادلة. 2 سي ال او ناقص تعطينا 2 سي ال موان زائد او 2. دائما نحتاجو الحالة الوسطية. ها هنا في اللحظة تي يساوي صفر، عندنا 1 0 مثلا اللي هي سي زيرو في الفي، وهذه النواتج هنا صفر صفر في اللحظة تي 1 0 ناقص 2 إكس، هاو المعامل ستوكيومتري، هنا 2 إكس وهنا إكس. نحتاجو الحالة الانتقالية أو الوسطية هذه. نروحو نوجدو العلاقة المطلوبة هذه اللي هي هذه. نوجدو كمية المادة تاع سي ال او ناقص. هاو عندنا في لحظة زمنية تي 1 سي ال او موان في لحظة تي تساوي 1 0 تاع هذه المادة تاع الشاردة هذه سي ال او ناقص ناقص 2 إكس دلالة التقدم. حنا رايحين نكتبو دلالة التقدم. أو عطاك التركيز هنا. إذا التركيز في لحظة تي تاع الشاردة هذه سي ال او ناقص في في تاع الوسط تساوي التركيز الابتدائي سي زيرو، أو عندنا الحجم في هو نفسه الحجم تاع الواحد في تاع سي ال او ناقص تاع الوسط التفاعلي ناقص 2 إكس. إذا بالقسمة على في، بالقسمة نقسمو على الحجم في، هاي تصبح المعادلة بالشكل هذا سي ال او ناقص في على في. هنا حجمه ماهوش سرعة، لازم نفرقو بين الكتابة. حجم تساوي سي زيرو في على في ناقص 2 إكس على في. تختصر في مع في، وهنا نروح مع في. واش يبقى؟ تركيز سي ال او موان تساوي سي زيرو هنا نعم ناقص 2 إكس على في، أو 2 على في إكس. إذا هذه هي المعادلة أو العلاقة المطلوبة. إذا تركيز سي ال أو ناقص هيبوكلوريت تساوي سي زيرو ناقص 2 على في التقدم إكس في لحظة زمنية تي، في لحظة زمنية تي. هاو دايما واش وظفنا هنا؟ وظفنا جدول التقدم زائد العلاقة اللي تربط بين كمية المادة، بين تقدم إكس وكمية المادة تاع هذا في لحظة زمنية تي اللي هي هذه. إذا العلاقة اللي تربط بين كميات المادة، والتراكيز.
والتراكيز. هاي سهلة الأمور هنا. إذن هنا دائما تحتاج جدول تقدم. هذه بالنسبة للعلاقة واحد. هاي العلاقة واحد اللي هي هذه. نروحوا للعلاقة اثنين. إذا علاقة واحد برهنا عليها، نروحوا لاثنين هذه اللي هي هذه. سي ال او ناقص واحد على اثنين عند زمن نصف التفاعل. سي ال او ناقص نصف تساوي سي زيرو ناقص إكس ماكس على في. نبرهنوا على العلاقة هذه عند تي يساوي تي ان دومي عند زمن نصف التفاعل. كم يكون إكس هنا في عند زمن نصف التفاعل راح يكون إكس ان دومي تساوي إكس ماكس على 2 حسب التعريف تاع زمن نصف التفاعل. إكس ماكس لافونسمون ماكسيمال على 2 نص نقسمو على 2. نروحو للعبارة اللي وجدناها هذه اللي برهنا عليها هذه. نروحو للعبارة هذه ونعوضو إكس بإكس ان دومي وهذا سي ال أو ناقص نصف. إذن في نفس الوقت تركيز تاع سي ال أو موان تساوي سي ال أو ناقص نصف. هذا عند زمن نصف التفاعل. هاو نستعملو العلاقة هذه. إذن أصبح العلاقة السابقة سي ال أو ناقص واحد على 2 نعوضو هذه بهذه. هذه عند اللحظة تي يساوي عند زمن نصف التفاعل تساوي سي زيرو هو ما يتبدلش ابتدائي ناقص 2 الحجم الوسط التفاعلي هو ثابت أو لازم يبقى ثابت باش نقدروا ندرسوا المتابعة هذه ولا في إكس واحد على 2 وإكس واحد على 2 واش يساوي هو هذا إكس ماكس سير دو. هاو نعوضو سي زيرو ناقص 2 على في. هذه نعوضوها بإكس ماكس على 2. هاي إكس ماكس سير دو. تروح هذه مع هذه واش يبقى؟ يبقى تركيز سي ال أو موان ناقص اللي هي العلاقة هذه سي ال أو ناقص عند زمن نصف التفاعل تساوي سي زيرو ناقص إكس ماكس على في. إكس ماكس على في. هاي العلاقة هذه هي نفسها. إذن دائما ها وضفنا جدول التقدم والعلاقة بين كميات المادة والتراكيز والتقدم عند نصف التفاعل عند زمن نصف التفاعل هو إكس ماكس على 2 ولا إكس فينال على 2 مادام التحول تمام. مادام التحول مادام التحول تام. نروحو للعلاقة الثالثة العلاقة 3 اللي هي هاي العلاقة 3 سي ال أو ناقص تركيز سي ال أو موان تساوي سي زيرو ناقص 2 على في حجم الوسط التفاعلي في حجم الأكسجين المنطلق على في مولان الحجم المولي في شروط التجربة هذه. ها راح نبرهنو على العلاقة هذه دائما باستغلال جدول التقدم والعلاقة بين كمية المادة والتقدم إكس. نوظفو جدول التقدم. نوظفو جدول التقدم. ها هو جدول التقدم اللي كتبناه من قبل هذا. حنا راح نوجدو علاقة بين هذا كمية المادة تاع هذا وهذا سي ال أو ناقص. معناها نوظفو هذه وهذه. واش تساوي كمية المادة تاع أو دو في لحظة زمنية تي هي إكس وكمية المادة في لحظة زمنية تي هي هذه تاع سي ال أو ناقص 1 0 ناقص 2 إكس.
عندنا العبارة الأولى اللي هي سي ال أو موان تساوي سي زيرو ناقص 2 على في إكس. هاهي هادي العلاقة هادي، ننطلقو من هادي. نتوما كيعطيك تبرهن على هادي مثلا وحدها، أو لازمك تبرهن على هادي ومن بعد تعوض. نبرهنو على العلاقة الأولى ومن بعد نعوضو بكمية المادة تاع الأكسجين. هاو عندنا في لحظة زمنية تي هاي التركيز تاع هذا، ومن جهة العلاقة تاع إكس وكمية المادة تاع أو2 في جدول التقدم من جدول التقدم. هذه العلاقة واحد، ومن جدول التقدم عندنا أن أو2 في لحظة زمنية تي يساوي إكس. شفناها قبيل في جدول التقدم. إذا نعوضو هذه نعوضوها هنا، تصبح عندنا تركيز سي ال أو موان في لحظة زمنية تي تساوي سي زيرو ناقص 2 على في حجم الوسط التفاعلي ان او 2 او اكس. هذه نعوضوها ب ان او 2 كمية المادة تاع ثنائي الأكسجين المنطلق الغاز الناتج. ومن جهة عندنا علاقة بين كمية المادة تاع هذا وفي غاز وفي مولار. إذا ان او 2 تساوي حجم العينة من الغاز هذا الناتج في لحظة تي على في مولار. بالتعويض تصبح سي ال أو موان في لحظة تي تساوي سي زيرو ناقص 2 على في 2 على في. وعندنا ان او 2 هذه نعوضوها بما يساويها اللي هو في او 2 على في مولار، في 2 على في مولار. هذه هي العلاقة المطلوبة. تركيز سي ال ناقص تي في لحظة تي يساوي سي صفر ناقص 2 على في او 2 للغاز الناتج على في مولار. هذه العلاقة هذه كيف أنا استعملنا جدول التقدم وربطنا بين كميات المادة والتقدم إكس، ومن بعد ضفنا كمية المادة هذه في حالة الغاز. هاي العلاقة هذه، ودرنا فيديو تاع كميات المادة. لازم تشاهدوا الفيديوهات اللي من قبل هذوك باش تقدروا تفهموا على الأقل، تقدروا تفهموا التمارين هذه، تفهموا الأفكار هذه. إذا هذه هي العلاقة المطلوبة. نروحوا للعلاقة الرابعة. العلاقة الرابعة هذه خاصة بالسرعة الحجمية، للتفاعل. السرعة الحجمية للتفاعل. السرعة الحجمية للتفاعل هنا ها عندنا العبارة تاعها اللي هي 1 على في دي إكس على دي تي. 1 على في دي إكس على دي تي. إذا عندنا في فوليوميك. كاين فرق بين كتابة السرعة وكتابة الحجم. هذه السرعة الحجمية للتفاعل اللحظية تساوي ناقص 1 على 2 في مشتق تركيز سي ال أو موان بالنسبة للزمن. هذه هي العلاقة اللي راح نبرهنوا عليها، اللي هي العلاقة الرابعة. نبداو نكتبوا اولا، لازمنا نكتبوا عبارة السرعة اللحظية الحجمية للتفاعل في فوليوميك إكس. لازم تكونوا حافظينها هذه اللي هي 1 على في. واش هو في هذا؟ هو حجم الوسط التفاعلي في دي إكس على دي تي، مشتق التقدم بالنسبة للزمن اللي هو سرعة التفاعل هذا. إذا هنا ما عندناش تركيز، لازمنا نروحو نوجدو علاقة بين إكس والتركيز هذا، تركيز سي ال أو ناقص. هاي عندنا العلاقة الأولى هذه في لحظة زمنية. إذا في لحظة زمنية تي لدينا تركيز سي ال أو موان تساوي سي زيرو ناقص 2 على في
إكس، هذه وبرهنا عليها من قبل، لا هذه الأولى هذه. إذا لازم تمروا بالخطوات هذه مكتوبة باش توصل للعلاقة هذه، ومن بعد تبدا تشتق. إذا هذا ثابت وهذا ثابت، وهذا متغير في لحظة تي، وهذا متغير إكس هو متغير دلالة الزمن. إذا باشتقاق طرفين، إذا لازم نوجد دي إكس على دي تي، هذا ثابت في حجم الوسط التفاعلي. إذا باشتقاق أو بالاشتقاق ولا باشتقاق طرفين، باشتقاق طرفين هنا لا ديريفي تاع سي ال او ناقص بالنسبة للزمن على دي تي هذه تساوي مشتق سي زيرو على بالنسبة للزمن، أو يروح الصفر هذا خاطرش هذا ثابت، ناقص وهذا ثابت كيف في 2 على في مشتق المتغير دي تي. حنا دايما نشتقوا المقادير برك اللي متغيره بدلاله الزمن، وهذه كاين الثوابت هاي تخرج منها. من هنا واش يساوي دي اكس على دي تي؟ هذا دي اكس على دي تي تساوي، نرجعوا في الطرف الاخر، تساوي ناقص في على 2 هذه في دي سي ال او ناقص على دي تي، تركيز شاردة سي ال او موان هذه بالنسبة للزمن. ها وجدنا دي اكس على دي تي، نجيو هنا نعوضو هنا، نلقاو السرعة الحجمية هاي بالتعويض في عبارة السرعة الحجمية هذه اللي هي في فوليوميك إكس، نجد ها واش نوجد في فوليوميك إكس تساوي 1 على في دي إكس على دي تي، نعوضوها بالعبارة تاعها تولي هي في ناقص في على 2 تركيز هنا دي سي ال او ناقص بالنسبة للزمن، تروح في هذه مع في، واش يبقى؟ تبقى في فوليوميك إكس تساوي ناقص 1 على 2 في لا ديريفي تاع سي ال او ناقص هذه بالنسبة للزمن على دي تي، وهي العلاقة المطلوبة. ها برهنا عليها العلاقة الرابعة. كيف استعملنا العلاقة بين تقدم إكس تراكيز هذا تاع سي ال او ناقص، وكتبنا عبارة السرعة الحجمية اللحظية هنا 3 دي إكس، ومن بعد اشتقينا وعوضنا خلاص وجدنا السرعة اللحظية للتفاعل الحجمية. هنا الحجمية دلالة التركيز تاع الفرد الكيميائي اللي موجود في المتفاعلات. إذا هذا بالنسبة للعلاقة الرابعة. نروح للعلاقة الخامسة. اللي هي هذه. إذا خامسا نبرهنو على هذا، سرعة تشكل الفرد الكيميائي O2 هذا، هنا اللي هو هذا، بدلالة التركيز تاع سي ال او ناقص يساوي ناقص في على 2 في لا ديريفي تاع سي ال او ناقص بالنسبة للزمن. هذه هي العلاقة اللي رايحين نبرهنو عليها. دائما هنا ها نوظفو جدول التقدم ونوظفو العبارة تاع السرعة. هذه في او 2 هذه هي سرعة تشكل الغاز الناتج O2، الفرد الكيميائي الناتج اللي هو O2، تشكل غاز ثنائي الأكسجين. هذا هو الرمز تاعها، سرعة تشكل غاز ثنائي الأكسجين، أو في النواتج ها هنا. في او 2 العبارة تاعها لازم تكونوا حافظينها حسب لو درسنا درناه في الفيديو السابق شرحناها بالتفصيل. في او 2 تساوي
مشتق كمية المادة تاع الفرد الكيميائي هذا المتشكل اللي هو O2 بالنسبة للزمن، بالنسبة للزمن. معناه لازم نروح نوجد علاقة بين كمية المادة هذه والتركيز هذا ClO ناقص. أو عندي هذه العبارة هذه مثلا، هذه والله نستعملوا هذه مثلا العلاقة الأولى، نعوضوا بدلالة كمية المادة. عندي العبارة رقم 1، إذا من العبارة 1 اللي هي هذه ClO ناقص تساوي C0 ناقص 2 على في إكس. وعندنا من جدول التقدم وجدناه قبيل عند O2 كمية المادة تاع O2 في لحظة زمنية تساوي إكس. نجيو نعوضو هذه هنا، إذا نصبح بالتعويض تولي ClO ناقص هذه تساوي C0 ناقص 2 على في إكس نعوضو بأن O2 هذا كمية المادة تاع O2. لازمنا نوجدو هذه مشتق كمية المادة تاع O2 بالنسبة للزمن. الآن الاشتقاق، إذا بالاشتقاق نشتق الطرفين، هذا متغير، هذا ثابت وهذه متغيرة كمية المادة مع الزمن. إذا دي لا ديريفي تاع ClO ناقص على دي تساوي مشتق هذا أو عاد ثابت صفر ناقص هذه ثابتة تخرج من يبقى لنا هذا دي ان O2 على دي تي. ها واش نحتاجو حنا؟ نحتاجو هذه. إذا مشتق كمية المادة تاع الأكسجين الناتج دلالة الزمن تساوي ناقص، نرجعو على الطرف الآخر في نقسمو على 2 في مشتق تركيز ClO ناقص بالنسبة للزمن، بالنسبة للزمن. دونك هذه نعوضوها هنا، نلقاو السرعة، سرعة تشكل غاز ثنائي الأكسجين. إذا بالتعويض VO2 هذه نجيو هنا ونعوضوها هنا تساوي دي ان O2 على دي تي هاهي، وتساوي ناقص في على 2 في لا ديريفي تاع هذا ClO ناقص بالنسبة للزمن، وهو المطلوب، العلاقة المطلوبة اللي هي هذه العلاقة الخامسة. إذا كيف هنا استعملنا جدول التقدم، وضفنا جدول التقدم هنا بان نوجدو العلاقة بين إكس تقدم وكمية المادة والتراكيز، واستعملنا عبارة السرعة في حالة تشكل فرد كيميائي اللي هو هنا مثلا غاز ثنائي الأكسجين. إذا هاي أفكار مليحة هنا في العلاقات هذه. نروحو لأفكار أخرى في التمرين الثالث هذا. نهار التمرين الثالث هذا، التمرين الثالث كيف عندنا السرعة الحجمية للتفاعل، وعندنا كمية المادة عند زمن نصف التفاعل. عندنا زوج علاقات نبرهنو عليهم هنا. المعادلة أعطاك المعادلة هذه، حمض لوكزاليك مع البيكرومات CR2O7 في وسط حمضي يعطينا 2 CR3 زائد 6 CO2 غاز منطلق زائد 7 H2. المطلوب هنا بين باللي في فوليوميك إكس هذه السرعة الحجمية للتفاعل تساوي 1 على 2 دي مشتق CR3 تركيز CR3 زائد بالنسبة للزمن. هنا بالنسبة للCR هذا أو في الناتج هاو هنا كي نرسمو له البيان تاعو، هذا تركيز CR3 دلالة الزمن. هنا مادام ناتج معناه كمية المادة تاعو التركيز تاعو يزيد،
يزيد بشكل أسي هكذا، يزيد بشكل أسي ويروح للقيمة النهائية تاع سي ار 3 بلس ماكسيمال ولا فينال، مادام تحويل بطيء وتمام. هذه خلال لحظات زمنية تي. هنا المطلوب هنا راح نبرهنوا على هذه في فوليميك، هذه في ها فيتاس فوليميك، إكس السرعة هذه السرعة اللحظية الحجمية للتفاعل. نكتبوها بدلالة تركيز الكروم هنا، شريط الكروم دي سي ار 3 بلس بالنسبة للزمن. نبرهنوا على العلاقة هذه، نبرهنوا على العلاقة هذه. إذا لازمنا جدول تقدم هنا، عندنا في فوليميك إكس العبارة تاعها واش تساوي؟ هي 1 على في حجم الوسط التفاعلي دي إكس على دي تي. مادام عندي التقدم هنا لازم نوجد علاقة بين إكس وكمية المادة تاع هذه ثم التركيز. إذا من جدول التقدم نديرو جدول التقدم لهذا، نروحو للحالة الوسطية، نحتاجو الحالة الوسطية برك. نتوما كي تمثلو جدول التقدم لازم تمثل جدول التقدم يكون كامل. هنا جدول التقدم فيه خانات في 3. معليش هنا للتوضيح فقط نديرو الحالة الوسطية، ما نبقاوش نعاودو. بالنسبة للكروم هذا، هاو الكروم في النواة هنا سي ار 3 بلس، هذا هو في النواة في اللحظة تي. عندي معامل ستوكيومتري 2 هنا، معناه راح يكون 2 اكس، أو ناتج هذا ناتج تكون 2 اكس. في اللحظة تي يساوي 0 كمية المادة تاعو هي 0، معناه 0 زائد 2 اكس تبقى 2 اكس. إذا من جدول التقدم عندنا كمية المادة تاع الكروم هذا تساوي 2 اكس. نشتقو ولا نعوضو بالتركيز. هاو التركيز تاع سي ار 3 زايد في الحجم الوسط التفاعلي في حجم المزيج في لحظة زمنية تي بعد ما مزجنا تساوي 2 إكس. أو عوضنا كمية المادة هذه، كمية المادة بالتركيز والحجم، الحجم هذا. بالاشتقاق أو نحتاجو دي إكس على دي تي باه نوجدو في فوليميك هذا. إذا باشتقاق الطرفين أو بالاشتقاق، هذا متغير ديال الزمن، هذا ثابت وهذا متغير. إذا في أو خارج هنا الاشتقاق دي سي ار 3 زايد على بالنسبة لدي تي، بالنسبة للزمن على دي تي تساوي 2 دي إكس على دي تي. حنا نحتاجو هذه باه نعوضوها هنا في العبارة هذه. ومنهم دي إكس على دي تي تساوي في الحجم المزيج هذا على 2 في مشتق تركيز شوارد الكروم بالنسبة للزمن. دركا هذا مقدار دي إكس على دي تي نعوضوه هنا في عبارة السرعة الحجمية، تولي في فوليميك إكس تساوي 1 على في اللي هو حجم الوسط التفاعلي دي إكس على دي تي نعوضوه بالعبارة هذه، تولي في على 2 في تركيز سي ار 3 بلس بالنسبة للزمن على دي تي. تروح في مع في، يروح في مع في، واش يبقى؟ تبقى العبارة المطلوبة اللي هي في فوليميك إكس تساوي 1 على 2 في مشتق تركيز شوارد الكروم بالنسبة للزمن. برهنا العلاقة هذه دائما باستغلال جدول التقدم وعبارة السرعة والعلاقة بين كميات المادة. هنا لازمكم تدربوا على العلاقات هذه باش تولي
ما تلقاوش صعوبات في هذه العلاقات هذه. العفو. هذه بالنسبة للعلاقة الأولى. بقاتنا العلاقة الثانية هذه. عندنا البيان هذا بيان كيفي. العفو. كمية مادة تاع 2 2 و4 بدلالة الزمن. هذا متفاعل غير محيط. متفاعل غير محيط. معناه يبدا من 1 0 وكمية المادة المتبقية في الحالة النهائية هي انفينال تاع 2 2 و4 لوكزاليك هذا. نبرهنو على العلاقة هذه. نبرهنو على هذه العلاقة هذه. بالنسبة لهذه العبارة هذه نحتاج زوج حالات هنا. مادام هذا متفاعل غير المهم بالنسبة لجدول التقدم دائما نستعملوا جدول التقدم الحالة الوسطية. إذن جدول التقدم تاع التفاعل هذا نروحوا للحالة الوسطية في اللحظة تي حالة انتقالية. حنا رايحين نتعاملوا مع H2 C2 و4 هذا أو عنده المعامل ستوكيومتري 3 معناه في لحظة زمنية تي هذا 3 H2 C2 و4 في لحظة زمنية تي كمية المادة تاعو تكون بالشكل هذا 1 0 تاع هذا ناقص 3 إكس ناقص 3 إكس. إذا معناه كمية المادة تاع H2 C2 و4 في لحظة زمنية تي تساوي 1 0 ناقص 3 إكس. هذه العلاقة الأولى. والعلاقة الثانية عندما تي يساوي تي ان دومي عندنا إكس واش يساوي؟ يساوي إكس ان دومي اللي هو إكس ماكس على 2 ويساوي إكس ماكس سير 2. إذا نروح نكتبو هذه في الحالة النهائية وعند نصف التفاعل. إذا عندما تي يساوي تي ان دومي فإن ان 1 على 2 H2 C2 و4 أو اختصارا ان 1 على 2 سميتو تساوي ان 0 تاع الحمض هذا الأوكزاليك هذا H2 C2 و4 ناقص 3 دركا إكس هذه نعوضوها بإكس ان دومي إكس 1 على 2 اللي هي تساوي ان 0 ناقص 3 إكس ماكس سير 2 عوضنا إكس ان دومي ب إكس ماكس على 2 قلنا رانا في اللحظة تي ان دومي. وعندنا الحالة الثانية عندما تي يساوي تي فينال فإن كمية المادة النهائية ان فينال تاع لوكزاليك هذا و4 H2 C2 و4 تساوي ان 0 ناقص 3 إكس ماكس ولا إكس فينال مادام تحولتها لإكس فينال يساوي إكس ماكس هنا. حنا واش نحتاجوها في العبارة هذه الأولى ان دومي تاع هذا لوكزاليك هاي العبارة رقم 1 اللي نحتاجو وهاي العبارة رقم 2 اللي نحتاجوها. من هنا واش يساوي عندك 3 إكس ماكس هنا هاي وهنا 3 إكس ماكس. إذا من هنا 3 إكس ماكس تساوي نقلوها للطرف الأول وهذه نجيبوها هنا تساوي ان 0 ناقص ان فينال اختصارنا تاع H2 C2 و4 ان فينال. إذا نحتاجو العلاقة هذه. إذا بالتعويض نعوضو 3 إكس ماكس هنا نروحو للعلاقة 1. إذا العلاقة 1 تصبح بالشكل هذا ان 1 على 2 تساوي ان 0 ناقص أو عندنا 2 هنا هاي 2 في المقام و3 إكس ماكس في البسط نعوضوها بما يساويها. 3 إكس ماكس هي ان 0 ناقص ان فينال على 2 هاي على 2 هنا نقسمو على 2 عوضنا 3 إكس ماكس هاي هذه كيف نقدروا نكتبوها. هذه الناقص هذه تخص هاد الكميات في زوج. إذا تصبح العبارة هنا بالشكل هذا تساوي هاي ان 0 الأولى ناقص ان 0
على 2. وهنا تولي ناقص مع الناقص تولي زايد، زائد ان فينال على 2. ناقص زائد ان فينال على 2. نكملو الجزء هذا. إذن يصبح بالشكل هذا، يصبح بالشكل هذا. عندنا ان دومي تساوي ان زيرو ناقص ان زيرو سور 2 زائد ان فينال على 2. نوحدو المقامات هنا، معناها تضرب في 2 وتقسم على 2 يولي عندنا مقام مشترك. 2 ان زيرو ناقص ان زيرو هي ان زيرو سور 2 زائد ان فينال على 2 اللي هي ان دومي. هادو عندهم مقام مشترك. إذا نقدروا نكتبوا هذه ان دومي تساوي المقام المشترك هو 2 ان زيرو زائد ان فينال على 2، وهي العلاقة المطلوبة هنا. هذا عندما يكون متفاعل غير محيط، معناه بان نوجدوا زمن نصف التفاعل هنا. كيفاش نديرو؟ نروحو نحسبوا ان 1 على 2 هنا اللي هي ان فينال زائد ان زيرو على 2 نقسموا على 2 هكذا. العلاقة هذه اللي هي ان سور 2 هذه نديروها اسقاط هنا، ومن بعد اسقاط نوجدو تي نصف، تي نصف، تي ان دومي. أمور بسيطة، هي قضية تدريبات فقط. هذه بالنسبة للتمرين التطبيقي هذا رقم 3. نروحو ل4، التمرين التطبيقي رقم 4. رقم 4 هنا هذا ثاني فيه فكرة مهمة، فكرة مليحة، ودائما العلاقات تاع النقلية كاينة في البكالوريا، سواء بالنسبة للعلوم التجريبية ولا الرياضي ولا التقني الرياضي. راح نبرهنوا على العلاقة هذه. وعطاك المعادلة، معادلة التفاعل الكيميائي، البيروكسو هنا مع اليود، شوارد اليود يعطيك E2 مع شوارد الكبريتات تساوي 4 2 ناقص. بين أن الناقلية جي في لحظة تي تكتب على الشكل هذا، جي تساوي A زائد بي في إكس في 1 على في. بالنسبة لفي حجم الوسط التفاعلي ثابت، إكس متغير، الأ والبي هذا ثوابت، نلقاو العبارة تاعهم، وجي هذه هي الناقلية جي في لحظة زمنية تي. هاو في حجم المزيج، إكس تقدم التفاعل في لحظتها، متغير دلالة الزمن. إذن هنا مادام عطاك المعادلة أو مادام كاين إكس هنا، تقدم إكس هنا، معناه نحتاجو جدول التقدم، لازمنا جدول التقدم ولازمنا العبارة تاع الناقلية جي. نجاوبو هنا. إذن في البداية واش نحتاجو عبارة الناقلية جي هذه واش تساوي؟ هي ك سيغما. هنا مادام عندنا شوارد في الوسط التفاعلي، نقدروا نكتبوا أو نقدروا نتابعوا هذا التفاعل عن طريق قياس الناقلية. هذه الناقلية بالسيمنز، وهذه الناقلية النوعية بالسيمنز على المتر، وهذا ثابت الخلية ك ثابت الخلية. إذن حيث سيغما هذه واش تمثل؟ هي الناقلية النوعية، الناقلية النوعية سيغما. العبارة تاعها هي مجموع لامدا اي اكس اي، معناه جميع الافراد الكيميائيه الشوارد اللي موجوده في الوسط التفاعلي، سواء فعاله او غير فعاله، سواء شاركت ولا ما شاركتش في التفاعل، لازم تكون حاضره هنا في العباره تاع سيغما. اذا ما هي الشوارد اللي عندي هنا؟ الشوارد الموجوده في الوعاء، في المزيج هنا عندي 2 أو 8 ناقص، وعندي اي موا. اذا الشوارد الموجوده في الوسط التفاعلي هي عندي S2 أو 8 ناقص، كاينه اي موا شوارد اليود، كاينه S4 2 ناقص كبريتات الناتجه، وعندنا شريطه اخرى غير فعاله اللي هي الكا بلس، شريط البوتاسيوم. لان هنا واش عندي هنا عندي 2 كا بلس S2 أو 8 ناقص، وعندي الكا بلس
إي موان. هذه غير فعالة، هاي كاينة هنا وكاينة هنا. إذا كا بليس لازم تاني تكون حاضرة في العبارة تاع سيغما. إذا نكتب بالشكل هذا: سيغما تساوي لندا السنين و 8 ناقص في التركيز تاع الشاردة هذه تاع هذه، زايد لندا إي موان في تركيز إي ناقص، زايد لندا أس 4 ناقص في تركيز أس 4 ناقص، زايد لندا كا بليس هذه كا بليس في تركيز كا زايد كا بليس. إذن هذه هي عبارة سيغما. حنا المطلوب جي هنا، من بعد جي نكتبوها مثلا سيغما هنا، من بعد نجيو هنا نعوضو هنا برك في سيغما ونوجدو على الشكل هذا. باه نسهلو هنا في البرهان هنا، غادي نسميوها لندا واحد، النقيضية المولية تاع البيروكسو نسميوها لندا واحد. هاي تولي في تركيز السنين و 8 ناقص، زايد تاع إي موان نسميوها لندا دو 2 إي موان، اس 4 دو موان تصبح لندا 3. هاي اس 4 2 ناقص تاع الكا بليس لندا 4 في الكا بليس في الكا بليس. هذه سيغما في لحظة زمنية تي. هنا دائما نحتاج جدول التقدم. جدول التقدم عندنا 2 و 8 ناقص زائد 2 إي موان يعطينا إي 2 زائد 2 اس 4 2 موان. نديرو جدول التقدم ونحتاجو الحالة الوسطية. الحالة الوسطية هنا في اللحظة تي. اللحظة تي يساوي صفر، هذا سي 1 في 1 وهذا سي 2 في 2. عندنا التراكيز والحجم نفرضوا بلي هادو هما، وهنا صفر مازال ما تشكلوش هادو. في اللحظة تي درك تولي سي 1 في 1 أو عندك واحد هنا ناقص إكس. هنا كاين زوج سي 2 في 2 ناقص 2 إكس، هنا إكس أو عندك واحد العدد ستوكيومتري، وهنا 2 إكس. خلاص نحتاجو هذه الحالة الوسطية مادام رانا في اللحظة تي، في لحظة زمنية تي. نوجدو التراكيز هذه بدلالة التقدم إكس. هذا دلالة التقدم إكس. نبداو بالشاردة الأولى. عندنا كمية المادة تاع أس 2 و 8 ناقص في لحظة تي تساوي سي 1 في 1 ناقص إكس. نعوضو بالتراكيز. تركيز اس 2 و 8 2 موان في حجم الوسط التفاعلي في توتال هذا تساوي سي 1 في 1 ناقص إكس. معناه التركيز اس 2 و 8 ناقص نقسمو على في طرفي تولي سي 1 في 1 على في ناقص إكس على في. هذا التركيز الأول. باه نعوضوه من بعد هنا نزيدو نروحو لإي موان. أن إي موان شاورليون تساوي سي 2 في 2 ناقص 2 إكس. كيف نعوضو تركيز إي موان في الحجم في تاع الوسط التفاعلي تاع المزيجة تساوي سي 2 في 2 ناقص 2 إكس. هنا واش إكس نقسمو الحجم على في الطرفين تصبح هذا يختصر في مع في يصبح إي موان تساوي سي 2 في 2 على في ناقص 2 على في إكس ولا 2 إكس على في. هذه الشاردة الثانية. الشاردة الثانية. نزيدو نروحو للثالثة أسيقات دوما. هذه أن أسيقات 2 ناقص تساوي 2 إكس. 2 إكس تساوي 2 إكس. نعوضو بالتراكيز. تركيز أس 4 2 ناقص في حجم المزيج تساوي 2 إكس
ومنه التركيز تاع اس 4 2 ناقص تساوي 2 إكس على في. كيف نحتاجو هذه من بعد بقى نعوضوها في عبارة الناقلية سيجما. دوكا بقى لنا الكابلوس هذا اللي ما شاركش. شوفوا كاين هنا وكاين هنا. إذا لازم نتعاملوا مع كابلوس توتال الكلي. تركيز البوتاسيوم الكلي اللي هو واش يساوي؟ يساوي كمية المادة تاع الكابلوس هذا اللي هنا تاع اليود هذه زائد ولا تاع هذا الأول، هذا المحلول رقم 1 وهذا المحلول رقم 2 زائد أن فتحة كابلوس هذه كابلوس كزايد أن فتحة كزايد تقسيم حجم المزيج أو الوسط التفاعلي. التركيز تاع هذا وما يتغيرش وما يشاركش هذا. واش يساوي؟ كي نعوضو ان كابلوس هنا في الأول هذا عندنا الزوج هنا مقابل 1 إذا يساوي الضعف تولي 2 سي 2 فيد كمية المادة تاع الكابلوس الأولى هنا. أو عندك زوج هنا 2 كابلوس مقابل شريدة وحدة من السنين أو 8 2 ناقص زائد الكابلوس تاع هذا كمية المادة تاع الكابلوس هنا في المحلول هذا عندك 1 إذا نساوي سي ان في ان نفس التركيز تقسيم في. ونحتاجو هذه ثاني العبارة هذه باه نعوضوها في عبارة سيجما هذه نعوضو هنا. إذا نحتاجو هذه وهذه وهذا التركيز هذا والتركيز تاع الكابلوس اللي موجود في هادو في زوج المحاليل هذا باه نعوضوه هنا. وين تعوض هنا التراكيز تاع الكابلوس سكات دو موا اي موا والاسنين او 8 2 ناقص. نجيو للعبارة هذه ونعوضو. نكملوا البرهان هذا. وصلنا للعبارة هذه هاي هنا بالنسبة لهذا عندنا سيجما واش تساوي نعوضو هنا. إذا سيجما تي إذا بالتعويض في عبارة سيجما نجد سيجما لي تي واش تساوي. نعوضو لندا 1 في تركيز السنين أو 8 2 ناقص اللي هو سي ان فتحو قوس ولا نعوضو لندا في هذا في سي ان في ان على في ناقص لندا في اكس على في معناه تضرب في هادو في الطرفين في زوج لندا سي ان في ان على في ناقص إكس على في زايد لندا الثانية خاصة بالإيموا. الإيموا واش يساوي فتحو قوس سي 2 في 2 على في ناقص 2 إكس على في 2 إكس على في زايد سكات دو موا سكات دو 2 إكس على في معناه لندا 3 في 2 إكس على حجم الوسط التفاعلي زايد لندا 4 تاع الكابلوس. الكابلوس واش يساوي فتحو قوس 2 سي 2 في 2 زائد سي 1 في 1 على في حجم الوسط التفاعلي. ما هو العامل المشترك هنا؟ كاين في. إذا نخرجوا في هذه من جميع المقادير صباح سيجما تي واش تساوي 1 على في فتحو قوس كبير هنا لندا 1 هذه خاصة بالأطراف هذو في زوج تحليل هنا. إذا لندا 1 سي 1 في 1 على في يخرج هنا في عامل مشترك تولي ناقص لندا
واحد إكس زايد، نروحو للطرف الثاني فيها الفي وخرجنا عامل مشترك، وهنا ها تبقى لوندا 2 سي 2 في 2 ناقص، هاي ناقص هنا نوليو هنا الطرف الأولى ناقص لوندا 2 هادي لوندا 2 في 2 إكس على في وخرجنا عامل مشترك تبقى لنا 2 إكس، وخرجنا واحد على في عامل مشترك، زائد نروحو لوندا 3 هاي لوندا 3 2 إكس، ها خرجنا واحد على في ها هنا عامل مشترك، زايد لوندا 4 درك لوندا 4 هاي مضروبة في هذه من الواحد 2 سي 2 في 2 زائد سي 1 في 1. نقفلو القوس. هذه عبارة العفو هنا كاين هذه عبارة سيغما ليتا. درك المقادير اللي فيها المقدار إكس هذا تكون مع بعضها، اللي فيها المقدار إكس نقدرو نكتبو بالشكل هذا واحد على في نخرجو إكس عامل مشترك، هاو إكس عامل مشترك، هاو كاين هنا إكس وكاين هنا، هاو كاين هنا إكس هنا وإكس هنا، وكاين لوندا 3 وين هي لوندا 3 لوندا 3 كاين إكس هنا ولوندا 1 هاو إكس ثاني هنا، وكاين لوندا 1 ولوندا 2 ولوندا 3 هاو عندنا إكس هنا وإكس هنا وكاين إكس هنا. إذن هاي المقادير اللي تحتوي على المقدار إكس، هذه إكس عامل مشترك، واش يبقى؟ تبقى هذه ناقص وهذه ناقص وهذه زايد. نبداو بلوندا 3 المقادير اللي موجبة، هاي زايد 2 لوندا 3 ناقص 2 لوندا 2 هاي، وهنا ناقص لوندا 1. هذه اللي خاصة بالمقادير اللي عندها إكس عامل مشترك، زائد نروحو للمقادير الأخرى اللي ما كانش إكس في العبارة. عندنا هذه لوندا 1 سي 1 في 1 زائد لوندا 1 اللي نفتحو قوس لوندا 1 سي 1 في 1، كاينة هذه زائد لوندا 2 سي 2 في 2 هذه، وعندنا هذه تاع الكابلوس زايد لوندا 4 في 2 سي 2 في 2 زائد سي 1 في 1، وهذه ككل هاي مضروبة في واحد على في ها هنا واحد على في. دركا نروحو لعبارة جي، ومنه جي هذه تساوي ك سيغما وتساوي ك هاي سيغما هنا، معناها في واحد على في واحد على في واحد على تولي ك على في. واش يبقى المقدار هذا إكس 2 لوندا 3 ناقص 2 لوندا 2 ناقص لوندا 1 زائد المقدار هذا زائد المقدار هذا اللي هو لوندا 1 سي 1 في 1 زائد لوندا 2 سي 2 في 2 زائد لوندا 4 في 2 سي 2 في 2 زائد سي 1 في 1 قوس، وهنا قوس كبير
عارضة هذه هنا زايد هذه هنا زايد هاي زايد. هذه عبارة جي. دركا كيفاه نكتبوها بالشكل هذا اللي هو زائد بي إكس في 1 على في. إذا المقدار هذا واش يمثل؟ المقدار من خلال البرهان هذا المقدار عندنا زائد بي إكس، هو المقدار هذا نسميوه بي. إذا نضع المقدار هذا المقدار هذا نسميوه بي. إذا نضع بي تساوي 2 لامدا 3 ناقص 2 لامدا 2 ناقص لامدا 1، والأ هذا هو المقدار هذا لامدا 1 سي 1 في 1 زائد لامدا 2 سي 2 في 2 زائد لامدا 4 في هذه خاصها بكا بليس 2 سي 2 في 2 زائد سي 1 في 1. هذا هو الأ والبي. وعندنا الكا والفي. إذا الكا يقدر يضرب هنا كا هو هنا في كا. هاي العبارة تاع الأ والبي هي هذه بما فيها الترتيب الخلية كا هذه. إذا هذه هي أ وهذه بي. عوضنا هذه هذا عوضناه بالأ مضروب في الكا، وهذا المقدار عوضناه كيف بالبي ثابت بها. إذا كي نكتبو الجي هنا تصبح بالشكل هذا. الكا هاو داخل الأقواس هنا تولي 1 على في 1 على في أ زائد بي إكس. هاي العلاقة المطلوب البرهان عليه العلاقة هذه. إذا هذه هي العلاقة هاي هذه زائد بي إكس في 1 على في. إذا الفكرة هنا قضية التنظيم برك، الجانب التنظيمي هنا برك تعتمد على العلاقة هذه كا في سيغما. من بعد تروح تكتب سيغما بدلالة لامدا اي إكس إي هنا تراكيز تاع الأفراد الكيميائية الشوارد تراكيز الشوارد اللي موجودة في الوسط التفاعلي. التراكيز هذيك الشوارد هذيك تروح تكتبها بدلالة إكس. من بعد تعاود تولي العلاقة هذه تعوض بلامدا هنا والتراكيز. كي نعوضو التراكيز بدلالة التقدم الأطراف اللي موجود فيها الإكس هذه تكون وحدها والأطراف الأخرى، ومن بعد نسميو الثوابت أ و بي هادو معنا هذه وهذا، ونعوض فقط نوجد العبارة. هذه يتطلب وقت شوية ولازمكم تدربوا على العبارات هذه خاصة تاع الناقلية سوا جي ولا سيغما. هاي دايما كاينة في البكالوريا. هذا بالنسبة للتمرين الرابع. هذا بقى لنا تمرين اللي هو التمرين الخامس. التمرين الخامس التمرين الخامس هذا كيف هنا خاص بالمتابعة عن طريق قياس الضغط. المتابعة عن طريق قياس الضغط. هنا نحتاج في الوسط التفاعلي لازم يكون وجود غاز وجود غاز ناتج، والله يكون المهم في الوسط التفاعلي كاين غاز. عندنا التفكك الذاتي للماء الأكسجيني هنا بالنسبة للماء الأكسجيني يلعب دور مؤكسد ومرجع. نعاود نذكركم بالتفاعل هذا كيف نحصلوا على التفاعل هذا. إذن H2O2 يلعب دور مؤكسد ومرجع. عندما يكون مرجع أو يعطينا H2O2 عندما يعطينا O2 هنا تاع الثنائية هذه H2O2 O2. إذن زوج أكسجين هنا زوج أكسجين زائد 2 H بلس
عندي زوج شحنات موجبة لازم زوج سلبي. هذا يلعب دور مرجع ريجيكتور. عندما يكون مؤكسد أوكسيدا H2O2 يعطينا جزيء الماء. ها عندي زوج ذرات هيدروجين زوج، الأكسجين زوج قلنا لازمنا زوج الطرف الثاني، ولا 4 هيدروجين تولي 2 H بلس هنا بإضافة H بلس زائد 2 زيليكترون، ونجمع طرف إلى طرف H2O2 زائد H2O2 تولي 2 H2O2 2 H بلس تروح مع 2 H بلس، الإلكترونات كيف كيف يبقى لي O2 زائد 2 H2O. هذا يسميوه التفكك الذاتي للماء الأكسجيني، ولازم يكون كاين وسيط هنا. كي نوصلوا للعوامل الحركية أو نتكلموا على الوسيط هنا باه يسرع لنا التفاعل، باه يتفكك ذاتيا هذا H2O2. نرجعوا للتمرين تاعنا. هنا المتابعة قياس الضغط، معناه في الدورق هذا هاو عندنا الوسط التفاعلي اللي هو H2O2 عنده حجم V0 هذا حجم H2 الماء الأكسجيني، وعندنا P0 أو كاين الهواء هنا، كاين الهواء داخل الدورق هذا. الدورق هذا موصول بجهاز قياس الضغط، هذا جهاز قياس الضغط يقيس لنا لا بريسيون في لحظة زمنية تي. هنا كاين هواء، عندما يبدا يتفكك هذا يبدا التفاعل راح يتشكل عندنا الأو2 ثنائي الأكسجين، إذا كاين غاز هنا، إذا بالإضافة للهواء كاين غاز. إذا هذا واش راح يقيس؟ البي هذه لا بريسيون، هذا بريسيون متر راه يعطينا البي تاع هنا تاع الهواء زائد الغاز. ضغط الهواء نسميوه بي زيرو، إذا بي هنا يساوي بي هواء زائد بي أو دو اللي هو بي زيرو زائد بي أو 2. معناه البي أو 2 هنا واش يساوي؟ هو بي ناقص بي صفر. حجم ضغط غاز الأكسجين اللي راح نتحصلوا عليه دلالة الزمن هو البي اللي يقيسو هذا ناقص بي صفر ضغط الهواء، اللي هو 1.13 في 10⁵ 1 أتموسفير. 1 أتموسفير. حنا راح نبرهنوا العلاقة هذه اللي هي H2O2 في لحظة تي تساوي H2O2 صفر تركيز ابتدائي ناقص 2 في بي ناقص بي زيرو في غاز معناه تاع الأو 2 على ار تابس الغاز الميثالي الغازات الميثالية تي درجة الحرارة، وهنا في زيرو اللي هو حجم الوسط التفاعل تاع المحلول المائي هذا H2O2. كيف هنا نحتاج جوج قوانين، نحتاج جدول، نحتاج قانون الغاز الميثالي ونحتاج جدول التقدم تاع التفاعل هذا. إذا من قانون الغاز الميثالي إذا نحسب قانون الغازات الميثالية، قانون الغاز الميثالي، فإن بي تاع الغاز هذا في غاز تساوي كمية المادة NO2 في RT. هنا كيعودوا لوحدة ونجمعوا كميات المادة، كي نجمعوا كميات المادة تاع N0 مع NO2 ومن بعد N0 RT هاي تروح مع P0 في الفي تختصر واش يبقى لنا نحاول كيف نطبقوا العلاقة هذه PO2 VO2 NO2 في RT. هذا ها هنا يولي P ناقص P ناقص P صفر هنا VO2 تساوي ان غاز RT. هذه العلاقة تاع قانون الغاز الميثالي. إذا لازم الان غاز هذه نوجدوها دلالة إكس، دلالة التقدم، لأن إكس هذا هو اللي يربط بين كمية المادة تاع الأفراد اللي موجودة
هنا في الوسط التفاعلي. كيف هنا نحاول كيف نرسمو جدول التقدم تاع التفاعل هذا. نبداو بجدول التقدم. ها عندنا 2 H2O2 يعطينا O2 زائد 2 H2O. نديرو جدول التقدم. نحتاجو الحالة الوسطية. عندما t يساوي 0 هذه ان 0، وهنا 0 أو مازال ما تشكلش، وهنا بيوفر. في اللحظة تي تولي ان 0 ناقص 2 اكس، أو عندك 2 هنا، وبالنسبة للأكسجين اكس. هذه إذا من جدول التقدم، عندنا كمية المادة تاع H2O2 في لحظة زمنية تي تساوي ان 0 تاع هذا الماء الأكسجيني ناقص 2 اكس. من جهة كمية المادة تاع الأو2 ان أو2 تساوي اكس. هاي علاقة واحد وهذه علاقتين. نعوضو اكس هذه بما يساويها. هاي إذا بالتعويض في العلاقة واحد نجد أن ان H2O2 في لحظة تي تساوي ان 0 ناقص 2 اكس. واش يساوي؟ هو ان أو2 ان أو2. ومن جهة من قانون ها وجدنا العلاقة بين هذه، ولكن حنا نحتاج تركيز هنا. إذا تركيز H2O2 في الحجم V0 تاع الوسط التفاعلي تساوي تركيز H2O2 أو نفس الحجم تاع الوسط الابتدائي V0 هذه 0 تركيز الابتدائي ناقص 2 ان أو2. وعندنا من قانون الغاز المثالي وصلنا للعلاقة هذه بي. وصلنا للعلاقة هذه بي ناقص بي 0 في في غاز تساوي ان أو2 في ار تي. واش يساوي من هنا ان أو2 ومنه ان أو2 من العلاقة هذه هو بي ناقص بي 0 الضغط الابتدائي في غاز على ار تي. ها استنتجنا ان أو2 من هنا. إذا هذه علاقة نقدروا نسميها 3. هذه علاقة 3 وهذه علاقة 4. إذا بتعويض 4 في العلاقة 3 نعوضو 4 في 3 نعوضو هذه هنا نحصل على H2O2 هذا في V0 تساوي التركيز الابتدائي تاع الماء الأكسجيني هذا بعد V0 ناقص 2 دركا ان أو2 اللي هي هذه. هاي اللي هي بي ناقص بي 0 في غاز على ار تي. دركا نقسمو الطرفين على في 0 هذا بالقسمة على في 0. إذا بالقسمة على في 0 نجد كي نقسمو على هذه على في 0 ها نقسموها نقسمو على في 0 هذا على في 0 وهذا على في 0 وهذا على في 0. تروح هذه مع هذه في 0 يروح هنا وهنا يبقى لنا في 0. إذا نجد العلاقة هذه H2O2 في لحظة تي تساوي H2O2 صفر ابتدائي ناقص 2 في بي في لحظة زمنية تي ناقص بي 0 ضغط الهواء في حجم الغاز على في 0 ار تي. في 0 في ار تي.
هذه في لحظة زمنية تي، وهو المطلوب. ها برهنا على العلاقة هذه. إذا هنا واش استعملنا هنا؟ جدول التقدم كيف استعملنا قانون الغاز المثالي، واستعملنا العلاقات بين تاع كمية المادة، العبارة تاع كمية المادة. إذا هذا بالنسبة للتمرين التطبيقي الخامس. هذا ها برهنا العلاقة هذه. قد تكون علاقات أخرى، مثلا بالنسبة لأو دو هنا نوجدو كمية المادة دلالة تقدم إكس، هذه. وكاين علاقات أخرى إن شاء الله نزيدو نعاودو نخصصو لهم مع زمن نصف التفاعل. بقات لنا العوامل الحركية، العنصر تاع العوامل الحركية، وعندنا سلسلة من التمارين إن شاء الله راح تكون أفكار جديدة إن شاء الله تفيدكم إن شاء الله في البكالوريا تاعكم إن شاء الله، بكالوريا 2021. بالتوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.